بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للمناسبه ديال الاحتفالية ديال راس السنة الجديده، دائما كتكون واحد تدابير امنية اللي هي كتكون زايدة، على اساس باش ما نخليوش شي بقعة او شي نقطة من نقاط المدينة فارغة من التغطية الامنيه، حتى نتمكن من ضبط الامور امنيا واستتباب الامن في جميع النقاط ديال المدينه. خصوصا بالنسبة للتخوف ديالنا هو من بعض الحالات او بعض السلوكيات اللي كتكون كتعرفها في هذه المناسبه، تناول المخدرات، تناول الكحول، على اساس الشباب كيكون غادي دائب في هذه النقطة هذه. حنا ما بغيناش الشباب ديالنا يمشي لهاد، تكون هذه المناسبة هي واحد البداية ديال البلية ديالو، او بداية ديال الجنوح ديالو، او الجرم ديال بداية الجرم ديالو. فاحنا كنوقفوا للتصدي لهاد السلوكيات ولهاد الممارسات. فالحمد لله حنا العمل ديالنا كان استباقي طيلة هذا الشهر هذا لهذه المناسبة هذه، لا بالنسبة للمحاربه ديال الاتجار وترويج مسكر ماء الحياه، المشروبات الكحوليه بجميع الانواع ديالها، المخدرات. ف المدينة على حسب les statistiques اللي كاينين هو ان اغلبية ديال المروجين راهم داخل السجون، كياخذوا العقوبات ديالهم. بالنسبة لما تبقى كتكون شي مسائل داخلية وداك الشيء، حنا راه هنا للتصدي لاي تصرف جنحي. السلام عليكم، خيري فاطمة التفاعله جمعويه ومواطنه من مواطنين السماره. صراحة اجواء كما كنقولوا راس السنه، الله يدخلها ان شاء الله علينا وعليكم بالصحة والسلامة وبطول العمر. حتى الشكر موصول للسلطة المحلية والامن الوطني اللي كينظموا الناس، دايرين ال service للناس صراحة باش ما ينتشر هذا الوباء. الله يحفظنا ويحفظكم منه. المهم راهم دايرين الاجراءات ديالهم، متخذين الاحتياطات، وراه حتى الامن الوطني راه كاع القوات راه دايرين الواجب ديالهم، وكنتمناو من الله تدخل 2021 سنة العام يدوز بخير وعلى خير ان شاء الله، وتكون بلا وباء بلا والو ان شاء الله، وسنة سعيدة للجميع. السلام عليكم. الحمد لله، كما كتشوفوا الاجواء الامنية تبارك الله من الطراز الرفيع، كما ان الاجراءات الوقائية ضد فيروس كورونا المستجد حتى هي بطبيعة الحال ماشية بطريقها المستقيم، والحمد لله على كل حال. مدينة السماره يعني من اول الى اخر هذا الوباء وهي ملتزمة بالقرارات ديال الداخلية وديال وزارة الصحه. السلام عليكم. كيف كتعرفوا مدينة السماره خلال هذه الليله، ليلة راس السنه، الاجواء فيها عادية جدا بفضل المجهودات الكبيرة المبذوله من طرف السلطات الامنية والسلطات المحلية، والتي لم تدخر اي جهد، وكذلك بفضل الالتزام ديال الساكنة بالتدابير وبالاجراءات الصحيه، باش ندوزوا الحمد لله المرحلة اللي هي مرحلة جميلة جدا نكون نعيشوا فيها بعيدا عن هذا الوباء وبعيدا عن التاثيرات السلبية ديالو. مرة كيف كتشوفوا الاجواء، الزناقي دابا بداو كيخواو والسلطات قايمة بالعمل ديالها على اكمل وجه الحمد لله. وصراحة السماره مدينة زوينة بزاف، واي واحد زارها كيلقى بلي يعني كتلقى كلشي داير خدمته على اكمل وجه. وكنتمنى ان شاء الله ان الله يرفع علينا هذا الوباء ويسالي ان شاء الله وترجع الاجواء ديال مدينة السماره كيف ما كانت. انا سميتي سيرين وكنيتي مبروك، ويلا جيت جديدة للسماره، وكنتمنى الله يحيد علينا هذا الوباء هذا ويدخل علينا هاد 2021 بالصحة والسلامه. وكنبغي نوجه الناس يتخذوا الاجراءات اللازمة ويبداو يسدوا في والمحلات يبقاو يسدوا في الوقت. بالنسبة للاجواء ديال راس العام كدوز زوينه، واخا الظروف الوبائيه اللي قاصحة شويه، ولكن كنحاولوا نتواكبوا معاها وندوزوا وقيت زوين مع العائلة ومع هذه. والمهم الحجر الصحي كيبدا مع 9، ولكن حنا نحاولوا نولفوا هذا الشيء هذا وندخلوا ديورنا شوية ونحاولوا نحتفلوا في الدار بلاصة ما نحتفلوا في الزنقة ونبقاو ندوروا. بالنسبة للسلطات من 7 مساكن هما قاعدين كيدوروا باش يدخلوا في عباد الله وباش يسدوا المحلات بكري. والسلطات كنلاحظوا انهم كيدخلوا حتى ال pâtisserie ات، كيدخلوا باش ينظموا حركة السير داخل ال pâtisserie ات، على حساب كيكون واحد الاكتظاظ تما شوية على حساب الحلاوي وهذه. وصافي، المهم دايرين خدمتهم تما، الله يجازيهم بخير. هي إذا استعدادات أمنية مشددة كما تابعتم معنا مشاهدينا الأعزاء بالمغرب العربي بريس، استنفرت فيها كل الجهود لاستقبال رأس السنة الميلادية الجديدة، حيث جندت المنطقة الإقليمية للأمن بالسمارة بإشراف ميداني مباشر من رئيسها السيد بوعزة الغربي مختلف عناصرها، تنفيذا للاستراتيجية الأمنية التي وضعتها المديرية العامة للأمن الوطني من أجل توفير الأمن والسهر على تنفيذ قرارات إلغاء جميع الاحتفالات للحد من انتشار فيروس كورونا.